السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الكرام، أهلا وسهلا بكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي كنتمناو يلقاكم بصحة وعافية وأحوال تامة، وبطبيعة الحال مع آخر الأخبار وآخر المستجدات. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون يهاجم أوروبا بتصريحات خطيرة. كذلك غادي نشوفوا بسبب كشف على الوثائق السرية واللي كتأكد مغربية الصحراء الغربية والشرقية. هنا اخواني اخواتي سعار شد الكابرانات، وغادي يخرج لينا عبد المجيد كذلك بواحد التصريح الا اظن ان المغاربه يكونوا كيعرفوا هذا الخبر او هذا الكلام ديال عبد المجيد. فبقاو معايا الاخوان نشوفوا التفاصيل ديال هذا الموضوع. دائما كنتمنى منكم انكم تدعموا هذه القناه بالضغط على زر اعجاب، كذلك دعمونا بالبارطاج والاشتراك، وهذا فضلا منكم وليس امرا. فعلى بركه الله غادي ندخلوا صلب الموضوع. ففي البداية غادي نتكلموا على موضوع مهم جدا، بحيث تم الإعلان عن خبر مغادرة المغرب والمعنية بمكافحة غسل الأموال وتمويل الإرهاب. وجاء هذا القرار بناء على توصيات خبراء مجموعة العمل المالي، تأسيسا على زيارتهم الميدانية للمغرب في يناير 2023. فقد قررت مجموعة العمل المالي بإجماع الأعضاء ديالها خروج المملكة المغربية من المسلسل ديال المتابعة المعززة أو ما يعرف باللائحة الرمادية، بعد تقييم مسار ملائمة المنظومة الوطنية مع المعايير الدولية الخاصة بمكافحة غسل الأموال وتمويل الإرهاب، منذ اعتماد خطة العمل الخاصة بالمملكة المغربية الشريفة من طرف هذه المجموعة في فبراير 2021، وذلك خلال أشغال الاجتماع العام لمجموعة العمل المالي المنعقد في باريس بفرنسا من 20 حتى 24 فبراير 2023. يأتي قرار مجموعة العمل المالي بعد خلاصات الإيجابية التي ضمنها خبراء المجموعة في تقريرهم أثناء الزيارة الميدانية التي قاموا بها إلى بلادنا ما بين 16 و 18 يناير 2023. فهذا القرار يأتي تتويجا للجهود والإجراءات الاستباقية المتخذة من طرف المملكة المغربية تنفيذا للتوجيهات الملكية السامية، إذ شملت عددا من الإجراءات التشريعية والتنظيمية والتدابير التحسيسية والرقابية التي حرصت على تنزيلها مختلف السلطات والمؤسسات الوطنية المعنية بتنسيق من الهيئة الوطنية للمعلومات المالية وبشراكة مع الأشخاص الخاضعين والقطاع الخاص. كما اعتبر المصدر باللي خروج المغرب من اللائحة الرمادية سيؤثر بشكل إيجابي على التصنيفات السيادية وتصنيفات البنوك المحلية، كما سيعزز صورة المملكة المغربية وموقعها التفاوضي أمام المؤسسات المالية الدولية وثقة المستثمرين الأجانب في الاقتصاد الوطني. أما الآن غادي ننتقلوا للجارة الشرقية. غادي نشوفوا واحد المقطع من فيديو كيتكلم فيه عبد المجيد تبون، اللي فعلا لو تكلمنا بدون هذا المقطع لكان الكل غادي يتهمنا بالكذب، ولكن هذا المقطع على لسان عبد المجيد تبون وحقيقة غادي يقولها لا أظن أن شي واحد كان منا عارفها. فيجي نشوفوا هذا المقطع ونتلقاو من بعد. البوليزاريو تجدد الثقة في إبراهيم غالي رئيسا لها. كيف ترون هذا التطور، خاصة أنه فيه أطراف، فيه دول تسعى إلى أنه تفرض منطق جديد بعيد عن الخطة الأممية والخطة الإفريقية في هذا الخصوص؟ خليهم يحاولون. المشكلة مطرح من 75 مش من اليوم. إبراهيم غالي كان من الناس اللي دخلوا بالأقل مرتين القصر الملكي في الرباط. قال لما تلاقى الملك حسن الثاني رحمه الله تلاقى مع البوليزاريو، إبراهيم غالي كان من وفد وتفاوضوا وكانوا ما كانوش بعاد على الحل. توفى المرحوم الله يرحمه، امور ذات تعقدت. الشيء اللي نشهد له ان جبهه البوليزاريو والمؤتمر تاعها كان ديمقراطي. كما سمعتوا إخواني أخواتي، عبد المجيد تبون يؤكد وكل ثقة أن بن بطوش كان في واحد الوفد اللي تنقل لمدينة الرباط مباشرة قبل وفاة الحسن الثاني رحمه الله، وكان الامر غادي يتحل لولا وفاه الحسن الثاني رحمه الله. الخبر الصراحه ما كانش في خبرنا، وزاد قال لك اقتربوا من الحل. لكن اخواني اخواتي اللي مازال ما بغاش يتفهم لينا علاش بالضبط في هذا الوقت رجعوا كيخرجوا بهذه التصاريح، بالذات علاش حتى المغرب بدا كيتحرك وكيجبد الوثائق ديال الصحراء بما فيهم الغربيه والشرقيه المغربيتان. اصلا الاخوان هذا الرئيس الجزائري فاشل حتى انه يكذب. المرحوم الحسن الثاني رحمه الله كان صارما جدا في القضية ديال السيادة، يعني القضية ديال الصحراء المغربية
لا يقبل النقاش فيها بتاتا. ويجي اليوم عبد المجيد ويقول كان غادي يكون الحل لبن بطوش. والكارثه حتى واحد ما يتيق هذا الكذب. اصلا اللقاء اللي كان مع المرحوم الحسن الثاني مع البوليزاريو كان مع البشير مصطفى السيد، وهو القيادي ديال البوليزاريو والشقيق ديال المؤسس ديال البوليزاريو. كان 1989 وكان في مراكش، ما كانش في الرباط. ومن بعد كان اللقاء اللي كان فيه الحسن الثاني رحمه الله وكان معه ولي العهد انذاك اللي هو محمد السادس حفظه الله في طنجة، وكان هو اخر لقاء يعني اللي غادي يكون ما بين المغرب وبين البوليزاريو. عبد المجيد الاخوان كيخرج بواحد التصريحات كيضحك عليه الناس، كيضحك عليه العالم، وغادي يخرج بواحد التصريح اخر الصراحه هذا التصريح قتلني بالضحك. واحد التصريح اللي ضحك عليه العالم كذلك، تصريح اللي في باله انه كيهاجم اوروبا، ولكن في الحقيقه هذا الرئيس الجزائري اصبح مهرجا. نخليكم مع الفيديو ونتلاقاو من بعد. أوروبا لازم تعرف رغم الدعايات تاع الأبواق الفاسدة من هنا وهناك اللي يبغوا الجزائر وإيران وما نعرفواش، كل الديمقراطيات تاع أوروبا زادت في الجزائر. الجمهوريين، الثورة البرتغالية ترعرعت هنا، ماريو سواريز كان هنا، الثورة اليونانية كانت هنا، الثورة الإسبانية كانت هنا. إذن دولة عندها نفوذ في البحر الأبيض المتوسط في الدول الأوروبية، مش من اليوم تجي أنا تدير مني دولة شمولية وما نعرفوهاش. ورانا ماشي على هذا المنهج، نخلوه لنا كما سمعتوا إخواني أخواتي، كل الديمقراطيات في أوروبا تزاد في الجزائر. يا الله، مع من رحنا مجورين في الجوار. ناري الإخوان شكون هادو اللي جيراننا؟ كل ديمقراطيات تزاد في الجزائر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مجددا عبد المجيد كيتعاطى المخدرات وكيخرج في حوار صحفي اللي هو كله هرطقات خزعبلات وأساطير وكيحلف. أصلا الإخوان كان غير معهم شي واحد عاقل ينصح عبد المجيد يقول ليه ملي تبغي تكذب يكذب بالمنطق، يخدموا شويه ديال العقل في الكذوب، ماشي بحال هاد الطريقه والمثيره للسخريه. اش هاد المستوى تسالت ليه مع المغرب بقات ليه اوروبا. فهذا هو المستوى ديال رئيس القوى الضاربه. ولكن بعد المقطع المثير للسخريه عبد المجيد بطبيعه الحال هذا المقطع تسبب في واحد الموجه من السخريه عالميا. كلشي كيضحك عليه، كلشي كيضحك على الرئيس الدميه، رئيس اللي كياخذ المخدرات. اليوم صدر واحد القرار او صدر تعليمات من النظام العسكري الجزائري للاعلام، خصوصا القنوات اللي نقلت هذا الحوار التلفزيوني بحذف هذا المقطع بالذات، واللي كيقول فيه بكل الديمقراطيات نشأت في الجزائر. كل الديمقراطيات نشأت في الجزائر، يعني عطاو تعليمات الشروق للنهار كامل حذفوا هذا المقطع. وممكن انكم تدخلوا الاخوان وتشوفوا يعني الشروق والنهار حذفوا المقطع اللي كيقول فيه الديمقراطيات او كل الديمقراطيات في اوروبا تزاد في الجزائر. فاخواني اخواتي، دائما المهرج عبد المجيد كيبين على المستوى ديال رئيس القوى الضاربه. فتحيه لكم كبيره، شكرا لحسن المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.